وبعد زيارة المسجد الكبير بالدار البيضاء الذي بناه الملك الحسن الثاني نصره الله وأدام تأييده. وهذه القصيدة مهداة إلى جنابه العالي. أهدي إلى الحسن الثاني المليك أمير المؤمنين سليل المصطفى نسبا في مجلس رمضاني مهابته حفت بأهل وقار عاقدين حبا أبيات شعر لها وزن وقافية إذ لا أخالف في منهاجها العرب حسن الثناء عليكم والدعاء لكم حسن الثناء عليكم والدعاء لكم مما أعد علينا حقه وجب والشعر قد مدح الهادي النبي به فهاك مولاي قطفا منه منتخبا وقد وجدنا مجال القول إن لدى أهل البيان لدى وجدانه طربا وذاك أنكم أحييتم سننا تكرمون بهن العلم والأدب وتخدمون بها الدين الحنيف كما تشرفون بها حفاظه النجبا وقد دعوتم لها من كل قاصية وفدا فجاءوا فرادى بعد أو عصبا مستقبلين إماما للهداة وذا سمت عن البر والإحسان محتجبا فمنهم شارح نصا وقارئهم يتلو فنسمع منه أحرفا عجبا ورشا وحفصا بأنغام مجودة وقفا ووصلا يزيل الشك والريب ما أحسن الحسن الثاني وأعرفه بالمكرمات وأعلانا به رتبا ملك نمته ملوك قبل قد نعتوا باليمن والسبق قد حازوا له القصبة وقد بنى مسجد البيضاء يعمره على أساس التقى لله محتسبا سما إلى 200 باع بصومعة وساحل اليم يلفى تحته اصطخبا وكلما هم موج للخضم به تلقت المد أنفاق لينسربا وكلما هم موج للخضم به تلقت المد أنفاق لينسربا ورص فيه عقود ذات أروقة رام البنات إلى المولى بها القربا والنقش زانته والزليج تتقنه والنقش زانته والزليج تتقنه بل لا ضريب له في فن أندلس فنا أصيلا وحذقا ليس مجتلبا حياك ربي أمير المؤمنين وأعطاك السكينة حياك ربي أمير المؤمنين وأعطاك السكينة والنصر الذي كتب كما أدام لك التأييد يصحبه التوفيق منه ويسر فرج الكربا وفي مسيرتك الخضراء مبادرة شقت إلى الرأي عن ظلمائه الحجبا حتى رأى الناس صبحا لا مراء به وكان لولاه ليل يقذف الشهبا والقدس منذ توليتم رئاسته دافعتم حد بأس الكفر لا غلبا سيسترد الفلسطينيون
سيسترد الفلسطينون أرضهم، ويوهن الله ركنا للعدا صلبا، والله يحفظكم، والله يكلأكم، والله يعطيكم فوق الذي وهب، ويرحم الله يا مولاي والدكم، من للدنية بالقلب الأبي أبا. محمد الخامس الذي قاد موطنه لنيل حرية لم يألها طلبا، والله نسأل رب العالمين لكم عمرا مديدا وعزا ثابتا طنبا، وأن يصان ولي العهد نجلكم، والله نسأل رب العالمين لكم عمرا مديدا وعزا ثابتا طنبا، وأن يصان ولي العهد نجلكم وصنوه وتنالوا فيهما الأربا، ويحفظ الله رب العرش بيتكم بيتا حوى الشرف الروحي والنسب، وشعبكم طاب من شعب، جوارهم نعم الجوار، وما حبي لهم كذبا، هم جالدوا عن حمى الإسلام، إنهم كم قد أعزوا بعز الملة العرب بعز الملة الحقبة، هم جالدوا عن حمى الإسلام، إنهم كم قد أعزوا بعز الملة الحقبة، لا دين يوجد كالإسلام، نحن به لسنا كمن عبد الطاغوت والصلبا. صلى الإله على الهادي النبي كما هدى، وصدق ما أوحى له الكتب، وآله الغر والصحب الكرام لهم أزكى السلام، كمسك أو كنشر كتب.